لكم من المنصور ومحلات ايس باك. اختار حمودي. قد اكو محلات مال موطه، ما اختار الا هذا المحل. واخويا ساري ذواق بالموطه. ساري، شنو رايك بالموطه؟ رقم واحد بالمنصور ايس باك. واحد بغداد وبالمنصور ايس باك واحلى رماش. شو اسمه ابو المحل؟ زيد هادي الصفار. الله، حي الله زيد الصفار، ملك الموطه بالعراق، شلع قلع واحلى رماش. ايس باك الموطه الكبيرة، ام القصبة، ام الحربة. حتى بالكراده موجود. حتى بالكراده عنده فرع. كلنا مع بيت الصفار ايس باك. افتح.